السلام عليكم حمزه. خويا العزيز. شنو plan اللي عندك انت دابا؟ plan هو بنتي ليا محن، ما عرفتش ما بك، فهمتيني؟ قول لي شنو وقع لك؟ مريض اخويا، فهمتيني؟ لا لا، ورينا ال plan ديالك. في جيبي، صافي حيد. ورينا والله حتى تورينا. علاش غاديين حنا دابا لدرب غلف؟ علاش غادي لدرب غلف؟ غادي عند الطبيب ديال التليفونات اخويا. مالو خويا عندك داك التليفون؟ شي عين؟ تسكت. ياك؟ ماشي عين، ولكن اخويا راه كتوصل واحد الوقيته صافي كتشد. ودابا راه مشى لك اخويا، راه مشى لك نص الثمن. ما كاينش مشكل، اللي جاب واحد يجيب جوج ويجيب ثلاثة وعادي. اللهم بقضاء الله وقدر خير. الله خير سبحانه وتعالى. شوف، تبغي الخير ربي غيجازيك بالخير. داكشي اللي كاين. كطيح بعض المرات، ولكن راه كتيسر الامور، فهمتي؟ الا كنت ميسر ربي راه كيسر. نمشيو نقضيو الغرض. نمشيو نقضيو الغرض. يلا. فهمني، اشرب قهوة زوينه، اشرب واحد العصير. تهلا فيه. فهمتي؟ ضروري اللي ولكن انا مقصح. ترى ضيف عندي. وراك مقصح صح. حتى هو اللي حتى حاجة مشغله عليك. فين هادو؟ ولا هادو؟ ولا هادو؟ اللي هو ديالكم. ايوا. هادو ازاي كتمشي؟ لا ديال 10 دقائق وانت كدور بيا وباقي ما لقيناش اصاحبي. باش تروح؟ درب غلف، الزنقة كتلف، يعني غتبقى تدور والله لا لقيتي داكشي اللي باغي. وكدوز عليه كاع ما كيبانش. والو ما غيبانش. الطبيب حمزة تعطل. خويا راه النوبة راه دوز السبيطار ديال المغرب. تيقول غد لي شحال البارح كنت غنمشي عندك في الصباح، يلاه غنشرب قهوة ولا باش جيت لقيتو شعل. blanche بيضاء ولا؟ لا، بحال ما كحلة. البوطونه ديال الناقص حتى هي ما عرفتش، ناقص زائد خدامه، ناقص ما. سماطيات دابا زنقه تقدر كتكرا، فهمتيني؟ كلشي ديال عصير اللي بغا يجي. كاينه تيوتيو. اي حاجه، قريعه قريعه، deuxième قريعه. شنو غتخلص عليه؟ شنو غتخلص عليه؟ اللي حبيتي، اللي حبيتي، شي غاش خاطرك. هبطني لدرب غلف، قال لي غنخلص عليك. نظارك شنو خدا ليه؟ ومش مش مش غتعطيها لي، يقول لك عطيتها شوية صاحبي، دارت كتذوقوا بها. خير وبركة، كاين ما لاقيش شاد. اللهم لك الحمد، ولكن الحمد لله. قبل شوف قلتي لي خذ لي اللي بغيت وخذ اللي بغيت، هادشي اللي بغيت انا. تاخدي شي مناظر راسك وانا واش غندوز؟ شوف حرفيا. انا بغيت لك صحيحتك والعافية، فهمتي؟ هذا ما وانا ما عندك ما دير بها، فهمتي؟ خذ لك ال vitamine C، ديك ال vitamine C ياك الاخ، قول لي خذ ال vitamine C. شوف. شفت ليا مع راسك. شوف لي. تجي مع الورثة ولا؟ ها؟ تجي مع الورثة. حمزة ما كداه فرحه، واخيرا تصايب لي التليفون. عادي عادي، شوف. ولكن راه قال لك باقي واحد التهديد. شوف التهديد خطير، كاين واحد التهديد خطير انه غيمشي لك l'afficheur. ما حملتكش تصايب لك. شوف عدو عدو كيغدر، فهمتيني؟ عارفين الناس غدر، فهمتيني؟ علينا l'afficheur نشوفوها. عادي عادي. الله الله، رجعت فيه الروح، والله ترجعت فيه الروح. عادي، هادشي كاع ما كيخلعنا هادشي. وجدوا. شوف ان شاء الله تبقى خدامه لك من القلب.